وصلي وسلم على نور منصوب بالتقدم والأولية المنتقل في القرى الكريمة والجبال واستخدم الله تعالى رضوانا يرسل طائرة نضعيا ويعم الصحابة والأتباع وولا واستنجد به هداية لسلوك السلوة الدنيا وحفظا من الجواية به في تدير وخطي وخطان وانصر من قصة والنبي ورود كسانا بقريا ناظما من النزل السريم قد تحل المسامي منا واستهدئ الله تعالى من قوة كيف فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله أغفر اللهم ربنا الكريم بأرض وصحبه والصلاة والتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وبعد فأقول هو سيدنا محمد رسول الله أفضل المرسلين وسيد الحمد قبلت لسانه السيد